السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهارده إن شاء الله هنتكلم عن موضوع سوء الهضم أو بنسميه عسر الهضم. دي مشكلة خاصة بالجهاز الهضمي، ودي بتقابل ناس كتير. ده عرض مش مرض، وده نتيجة أسلوب أكل خاطئ أو ممارسات خاطئة في العادات الغذائية. والموضوع ده بيؤدي إلى آلام في البطن ومغص، وتحس إن المعدة عندك منتفخة، وفي بعض الأحيان يحصل تجشؤ زيادة. طبعا كل الحاجات دي كلها ليها أسباب. من أهم الأسباب أسلوب الشخص نفسه في الطعام ما بيبقاش صح. يعني مثلا لما بيجي ياكل بياكل بسرعة، او بياكل بدون ما يمضغ الاكل كويس، او بيتكلم اثناء الاكل، او بيشرب ميه كتير اثناء ما بيتناول الاكل بتاعه، او نتيجة توتر او قلق. الناس دي بتعاني من سوء الهضم. كذلك لو انت اساسا طبخت الاكل بطريقه خاطئه، اما طبخته بدرجه عاليه قوي قوي قوي، او طبخته بدرجه واطيه قوي قوي بحيث ان هو ما يكونش مطبوخ او ني في ني. كل الحاجات دي بتؤدي الى سوء الهضم. او لو انت شربت مشروبات غازيه او شاي خلال تناولك للطعام، ده برضك بيؤدي الى عسر الهضم. او لو انت اساسا يعني بتشرب كافيين او قهوة او نسكافيه، او الناس اللي هي مدمنة على الكحوليات، كل الحاجات دي كلها بتؤدي الى سوء الهضم. او الناس اللي هي بتاخد تحط توابل كتير او بهارات كتير او فلفل او شطة. كل الاكلات دهيت برضك بتعرضك لسوء الهضم. كذلك الناس اللي هي بتكثر من الشوكولاتات والحلويات والدهون، خصوصا الدهون الحيوانية. كل الحاجات دي كلها قليلة الألياف، وبالتالي بتعرض الشخص دوت لعسر الهضم. طيب بالنسبة للناس اللي هي عندها عسر هضمي دهيت، ايه هي الأعراض؟ زي ما اتفقنا، هو اللي بيحصل بالظبط ان الشخص ده بيحس بامتلاء في المعدة، حتى لو واكل أكلة بسيطة أو صغيرة. وفي نفس الوقت أو لو كل، يلاقي نفسه مش عايز ياكل تاني فترة طويلة. ليه؟ لأنه حاسس برضك بامتلاء بالرغم إن هو ما كلش كتير. الانتفاخ ده أو الامتلاء ده نتيجة إن المعدة نفسها، الجدار المخاطي بتاع المعدة أصبح حساس زيادة عن اللزوم. فالجدار ده حاسس ان المعدة مليانة بالطعام، وهو في الواقع ممكن ما تكونش مليانة بالطعام ولا حاجة. في بعض الأحيان أيضا بيحصل نوع من أنواع الانتفاخ، بيحصل نوع من أنواع الدوار والغثيان والتجشؤ. كل دي أعراض نتيجة عسر الهضم. ممكن الموضوع يستمر فترات طويلة، يعني في ناس عندها عسر هضم مزمن، او ممكن يستمر فترة بسيطة، وده يعتبر من ضمن نتيجة اكلة معينة او نتيجة اسلوب معين في الاكل. هو ده اللي خلى الموضوع بسيط، يعني مش مستمر فترة طويلة. طبعا في بعض الاحيان بيحصل تقيؤ، ولو الموضوع ما تعالجش والمريض ما التزمش بالاكل الصحي، ده ممكن يؤدي في الحالات المزمنه الى ان هو يتقيأ دم. طبعا الحالات اللي زي كده في بعض الاحيان من كتر انتفاخ وامتلاء المعده ممكن يحصل صعوبه في التنفس، ويحس بألم في الصدر. طب ايه هي الطرق اللي احنا اساسا نحاول بقدر الامكان نتجنب بيها سوء الهضم؟ اولا لازم نحافظ على ان احنا ما نبقاش عندنا سمنة، ولازم نلعب رياضة خفيفة علشان نحافظ على الوزن بتاعنا، ونبعد عن الاكلات اللي هي بتهيج المعدة، زي ما قلنا اللي هي الحاجات اللي فيها كافيين او نسكافيه او مخللات
او شطة او بيبسي او التدخين في حد ذاته. كل الحاجات دي كلها، او العصبية او التوتر، كل الحاجات دي لازم نتجنبها بقدر الامكان. وكذلك الاكلات اللي هي مش مستوية كويس، او الاكلات اللي هي صعبة الهضم، كل الحاجات دي كلها لازم نتجنبها. في نقطة تانية مهمة برضك، بعض الأدوية ممكن تؤدي إلى عسر الهضم. زي إيه؟ زي مثلا الناس اللي بتاخد مسكنات كتيرة زي البروفين أو الباي ألكوفين. كل الحاجات دي كلها ممكن تؤدي إلى عسر هضم. في بعض الأمراض ممكن تؤدي إلى عسر هضم، من أهمها جرثومة المعدة، لأن جرثومة المعدة ممكن تؤدي إلى قرح في المعدة، وبالتالي ده يؤدي إلى عسر هضم. طيب إحنا أساسا عشان نعرف السبب، أولا لازم المريض ده بيتكلم مع الدكتور، والدكتور نفسه بيشخص الحالة من التاريخ المرضي ومن الكشف على المريض، وفي نفس الوقت من التحاليل والاشعاعات. يعني الدكتور بيعمل صورة دم يشوف اذا كان في انيميا ولا لا، بيعمل في بعض الاحيان تحليل براز عشان جرثومة المعدة، بيعمل في بعض الاحيان منظار على المعدة عشان يشوف اذا كان المريض ده عنده قرح في المعدة ولا لا. طيب بالنسبة للعلاج، العلاج بيبقى على حسب الحالة. يعني مثلا المريض ده هو لو عنده جرثومة المعدة هياخد العلاج بتاع الجرثومة. لو في توتر او قلق، في بعض الاحيان الدكتور بيكتب له على مهدئات. في بعض الاحيان بندي اقراص اللي هي الاوميبرازول عشان تقلل الحموضة. في بعض الاحيان بندي ادوية زي مثلا ادوية من النوع اللي هو البروكاينيتيك، اللي بيحسن من حرقية المعدة. الحاجات دي لان في بعض الناس بيبقى عندها بطء في حركية المعدة، وبالتالي بيحصل ان الاكل بيقعد فترة طويلة في المعدة، وده ممكن من ضمن اسباب الامتلاء، او ان هو يحس ان معدته منفوخة وحاسس ان هو مش مستريح. ارجو ان احنا نكون استفدنا من الفيديو. انوه ان اهم حاجة في علاج عسر الهضم هو تجنب العادات السيئة في تناول الطعام. من اهمها زي ما قلت ان انت اساسا ما تتكلمش اثناء ما انت بتاكل عشان ما يدخلش هواء، ما تشربش سوائل سواء بيبسي او ميه اثناء الاكل. كل الحاجات دي كلها من شأنها ان هي تقلل لك من حدوث عسر الهضم. ارجو ان كنتوا تكونوا استفدتم من الفيديو. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.